في هذا الفيديو جيب لنا صاحبك، اول صاحب تعرفت عليه في حياتك، جيبها في commentaire، قول انت صاحبي وخويا ونتشرفوا بمعرفتك، ومازال راك صاحبي ومازال راك خويا كي بكري كيما دروك. كاين اللي عندهم 30 عام عشرة، كاين اللي عنده 40 عام، كاين اللي عنده 50 عام عشرة، هو وصاحبه مازال معاه لحد الآن. أنا أول صاحب تعرفت عليه في حياتي خويا ونوجه له التحية، ولد حومتي حمزة معاز، كوافير تاع les artistes، ال tendance تتكلم قال لك. وبلا ما ننسو كاع ولاد حومتي، dédicace كاع عليكم من القنت للقنت، كبير وصغير. وهذا grande dédicace la famille معاز، كبير وصغير. عربي صاحبي، احسن حلاق، منير ربي يوفقك خويا في حياتك. وبلا ما ننسو اسلام، نعم التربيه والاخلاق. موت عليكم كاع صحابنا وكاع ولاد حومتنا، السلام عليكم. وقال لك صحابنا كاع رجاله وحنا ما نصاحبوش من والو. هيا السلام عليكم، تهلا.